أنت عن جد مانك طبيعي عروة. شو اللي مفرحك؟ شو بدك أعمل؟ ضل متوتر مثلك؟ حس فيني ولو شوي، أنا قلقان كثير على بنتي وأنت قاعد هلأ عم تتمسخر. رايح لعند أبي، قلت بمر بشوفه. بتحبي وصل لك شي لبنتك؟ أنت ليش هيك عم تعاملني عروة؟ أنا مو هيك ربيتك. لو بتطلع على حالك وبتشوف قديش صرت قاسي. قل لك كيف ربيتيني أمي؟ كبرتيني على الكذب من أول ما خلقت وأنتي عم تكذبي علي. بس بهالفترة عندي شغلات أهم لأفضل نحكي بالموضوع. بس لازم تعرفي منيح إني ما رح أسكت أبداً. بعد ما زتيت هالكلمتين بدك تروح؟ تعال شوف أنا بشو كذبت عليك. اختاري الكذبة اللي بدك إياها، كل حياتي كذب أصلاً.